السلام عليكم الخوت، ها هي وجدات. الشي الا ما خدمتوهاش بديك الطريقة اللي وريتكم والله ما طلع مفينيه بحال هكا، قسما بالله. عرفتي هذيك الطريقة اللي وريتكم دابا الفيديو اللي قبل من هذا، هذيك هي الخدمة ديالها باش كتقتلها وكتزرب عليها، ما كتبقاش كتلوى فيها وتتعبرها، كتجي مفينيه من اي بلاصة. ها وجليد، فهمتيني، qualité، فهمتيني، صحيحه، ماشي داك يعني تعوجها وتولي تسرحها كترجع لبلاصتها، qualité. واحد الجليد زوين، ها هو نوريهم لكم، ها شو كي داير زوين، رطب غزال، عاد جبتو البارح. كاين فيه الغليظ والرقيق، فهمنا. الطريقة اللي وريتكم قبل في الفيديو من هذه هي اللي كتطلع هاد المضمه متقونه ومزروبه، وما بقيت تتلوى فيها بنادم النهار كامل ما تما شي. وهذا هو، وتهلاو ليا في راسكم الخوت. ها نتوما هادي عاوتاني بالتعصب شو كي جاي زويونه. هادي فيها جوج تعصيبات، ما تشوفوش هاد السيور هذا هنايا. طويها سير صبن، يا سلام على الخدمة. تهنينا من داك الكارطون ديما المشاكل فيه. باش جليد الحمد لله موجود، الخدمة يا سلام غادية. السلام عليكم وتهلاو ليا في راسكم.